السلام عليكم الغزالات ديالي، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ اموركم بخير هانيين؟ نتمنى يلقاكم هذا الفيديو هذا باحسن الاحوال. كما كتشوفوا دابا راه العشيه، راه 7 ديال العشيه، راني كندير الحريره كما كتشوفوا هي الطنجره. صراحة ما كنتش ناوية نصور هذا الفيديو، هذا الروتين ديالي ديال المسائي، ما كنتش ناوية نصور. دابا عاد قلت مع راسي مادام الوليدات مشاو يزيدوا السوايع، راهم في المدرسة يزيدوا السوايع، كنت غادي ندير هاد العشية هذا وغادي نصور ليهم، علاش لا. راني الحريره شوفوا هنايا، توحشتها بزاف من رمضان، يلا عاد بديت فيها. دايرة شوية د الحيمات وشوية ديال العظومه تماك من رمضان ما شربنا الحريره، قلت علاش لا غادي نشاركهم هذا الروتين هذا. وهنايا عندي الخضرة كنت طيبتها في الصباح كما كتشوفوا، خيزو مطيشه والربيع كلشي هنا. كنت غنشارك معاهم هذا الروتين هذا، غادي نحطكم هنايا حدايا وتشاركوني. غادي تشوفوا اش غندير كاع. غندير العصرية هنا. شحرت هاد الحيمات هادو، ندير العطريه وغادي ندير المرق، غادي ندير هاد الخضر هادي نطحنهم. الا بغيتو التفاصيل ديال الحريره كاين الفيديو في القناة ديالي ديال الحريره. والملحه، كندير راس الحانوت، راني مزروبه كنزرب، بغيت ملي يجيو يلقاو العشاء واجد. غادي ندير ليهم واحد البيتزا ونشارك معكم هذا المساء هذا. عندي هاد الماكينة ندير الخضرة، نطحن هاد الخضرة هادي. انا وراجلي توحشنا الحريره هاد النهار، والوليدات قالوا لك ناكلوا البيتزا، ما نشربوش الحريره بوحدها. غندير هاد الخضرة نطحنها، عاد ندير ليهم نكمل هاد الحريره، عاد ندير ليهم البيتزا باش يتعشاو. انا كملت الحريره ديالي كما شفتوا، نخليوها طيب. ودرت هنايا شوية ديال البصله وشوية ديال الفلفله، طيبتهم مع شوية ديال البزار والملحه البيتزا. انا هزيت دابا شوية ديال الدقيق نعجن هاد البيتزا هادي. ما كتشوفوا معايا. غادي ندير ملعقة ديال السكر، عشاء ديال الزربه هذا. ندير عجونه اللي هي خميره الخبز. راه حتى هاد البيتزا كنت دايرها déjà في القناة، نحط لكم الرابط الا بغيتو تشوفوها. ندير شوية د الملح، ندير البزار، لا الزعتره عفوا، دايرها في هذا الزعتره. كتعطي واحد اللذة غزاله للبيتزا. نرشح هادو. ندير هادي غير بالماء هاد النهار، وندير الزيت، زيت الزيتون. انا كندير هاد النهار غير عيني ميزاني، شي كاس تقريبا، حيت مزروبه بغيت دغيا يوجد هاد العشاء. غادي نديرها نجيب الماء. العجينة ديالي كملتها دابا، غادي نخليها تخمر. دابا غادي نهز السواني ندهنهم بلا ما تخمر هاد العجينة. غادي نديكم معايا. هما اللاطه كندهنهم بالزيت البلدية. البيتزا ديالي تخمرات. ودابا غادي ندلكوها. عندي هنايا شوية ديال الدقيق نديرو، نهز شوية. كيبان لكم، كيبان. نبقاو نسرحو فيها حتى نكملوها. ها هي كملتها. دابا غندير عليها زيت الزيتون، كتجي من السما. دابا غادي نتقبها بالفرشيطه. راني شعلت الفران. انا غندير هذه في الفران طيب حتى يطيبوا كاملين، عاد كنعمرهم التعميره ديالهم. ها هي هذه خرجتها من الفران، شوفوا كي طابت غزاله. والله دخلت وحده اخرى في الفران، هذيك اللي شفتوني دهنتها بالزيت مستطيله، وسط وحده اخرى هذه صغيرة، درت ثلاثة اللي درت. دابا غادي نبداو بالحشوه، حشوه اختيارية طبعا، كل واحد يدير اللي كيبغي. نديرو la sauce، لا مطيشه، صلصه الطماطم. كتشوفوا نجيب هذيك الشيته فين هي. كملت التعماره ديال هذه كما كتشوفوا. دابا غادي ندخلها يتحمر هذا الشيء. نجيو معايا تشوفوا الفران. راني درت هنايا هذه نخليوها تزيد شي شوية. شوفوا ها هي غادي نقلبها، ندير هاد الجهة طيب شوية، نديرها لتحت، وهذه غادي تحمر من الفوق، نديروها الفوق. انا نقصت شوية من هاد الموعنات هادو. دابا غادي نديكم معايا هنايا عند هاد الحريره هادي نشوفوها. هي قربت طيب، غادي ندير ليها هاد، عندي هنايا بلبوله اللي هي التشيشه، كل واحد كيفاش يسميها. غادي ندير شوية الزكته في الماء، غادي نزيد هاد اغصان ديال الكرافز، كيعجبوني في الحريره، كيعطيو ليها واحد اللذة زوينة في هاد الاغصان هادو. غادي نقطعهم. نخليوها تطيب هادي قريب طيب، العشاء ديالنا قريب يطيب. نزيد هاد التشيشه شوية، غادي نشوف البيتزا ديالي. هي البيتزات ديالي واجدين هما، وحده راها في الفران، هذيك الصغيرة مازال في الفران، والثانية دابا غادي نقطعهم. انا رجعت لكم بعد ما تعشينا، جمعت من تماك كما كتشوفوا هي الطبلة، نعست الوليدات راهم ناعسين، غسلت المواعن، مسحت كلشي، زيفت كلشي، رجعت كلشي بلاصتو كما كتشوفوا. هي كوزينتي. الزوج ديالي ما تعشاش اليوم هنايا في الدار ديك الحريره كاع ما شربهاش، كان باغي يشرب الحريره ولكن مشى للعرس، راه معروض مشى للعرس. ايوا خليت له هذيك الحريره حتى الغدا ان شاء الله يتعشى بها. ايش غديروا؟ غندير هذا، نخلي درتها في الثلاجة. اش غدير؟